برنامج التفوق برعاية الكلية الجامعية للعلوم التطبيقية رائدة الإبداع. بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي سويا في أولى حلقات مبحث الجغرافيا إن شاء الله، وأتمنى لكم النجاح والتوفيق. في هذه الحلقة سأتناول ملخص اللي هو عن الوحدة الأولى بإذن الله إذا أسعفنا الوقت. بإمكانكم تسجيل هذه الحلقات. بداية هنأخذ في الوحدة الأولى اللي هي الجغرافيا المناخية. إن شاء الله هتكون يعني كل المبحث أو كل الوحدة مأخوذة على شكل سين وجيم، يعني على شكل سؤال وجواب. عندنا الجغرافيا المناخية. لو جاني مثلا اللي هي عرف الجغرافيا المناخية، هي أحد فروع الجغرافيا الطبيعية التي تهتم بدراسة المناخ وأثره على حياة الإنسان والنبات والحيوان. هنا عندنا السؤال على الشاشة كما هو موضح أمامنا، اللي هو ما الفرق بين مفهوم الطقس ومفهوم المناخ؟ الطقس يصف حالة الجو لفترة زمنية طويلة أكثر من 35 سنة. 2 صفة المناخ ثابت ومستقر نسبيا. 3 يصف اللي هو المناخ منطقة واسعة لإقليم أو قارة. أما الطقس يصف حالة عناصر الجو لفترة زمنية قصيرة. 2 صفة الطقس متغير من فترة لأخرى. ثم يصف اللي هو الطقس منطقة محدودة. السؤال هنا في عنا عن أثر اللي هو عناصر المناخ على النواحي العسكرية. أنا عاملها على شكل سؤال: علل للظروف المناخية تأثير على سير العمليات العسكرية. الإجابة: الضباب الكثيف والأمطار الغزيرة وتساقط الثلوج يعيق العمليات العسكرية، كما حدث مع ألمانيا أمام روسيا وأمريكا أمام فيتنام. هنا للتوضيح، يعني مثلا اللي هي شتاء القارص وتساقط الثلوج أدى إلى هزيمة ألمانيا أمام روسيا في الحرب العالمية الثانية. كذلك الضباب الكثيف والأمطار الغزيرة أدت إلى إعاقة العمليات العسكرية الأمريكية في فيتنام. السؤال بعدي بدنا ناخذ أثر كل من عناصر المناخ على الزراعة البعلية. كما نعلم أبنائي وأعزائي الطلبة أن الزراعة البعلية هي الزراعة التي تعتمد على مياه الأمطار. أهم عناصر المناخ التي تؤثر عليها الحرارة. ارتفاع الحرارة يؤدي إلى جفاف المحصول
وذبوله وموته. أما انخفاض الحرارة يؤدي إلى بطء نمو المحصول، والصقيع يتلفه. الأمطار، إذا سقطت أو تساقطت الأمطار بكميات كافية وتوزيع مناسب نجحت الزراعة البعلية أو نجح الموسم الزراعي البعلي، وإذا حدث عكس ذلك يفشل. أنا كاتب عندكم ملاحظة، الملاحظة اللي هي بخصوص لو جالي سؤال ما أثر عناصر المناخ على النقل والمواصلات. الإجابة: الضباب الكثيف والرياح الشديدة تعيق حركة المواصلات البرية والبحرية والجوية. مثال: تلغى كثير من الرحلات الجوية بسبب الضباب الكثيف. كذلك الرياح القوية والعاصفة تعيق حركة السفن أو الملاحة اللي هي البحرية. الدرس الثاني عن الإشعاع الشمسي. تعريف الإشعاع الشمسي سهل: هي الأشعة التي تنبعث من الشمس، وهي مصدر الحرارة والضوء لسطح الأرض، ولا يصل منها إلا القليل بسبب عمليات اللي هي التشتت والامتصاص والانعكاس. سؤال اجى في 2015 أبنائي وأعزائي الطلبة، اللي هو ما الفرق بين الأشعة الضوئية المرئية والأشعة غير المرئية؟ اجى عليه على فكرة 7 درجات في عام 2015. الأشعة الضوئية المرئية، هذه المقارنة، هذا اسمه الأقسام الإشعاع الشمسي. الأشعة الضوئية المرئية هي الأشعة التي تستجيب لها العين البشرية مباشرة، وهي منعكسة عن ألوان الطيف، وهي ذات موجات قصيرة، طول موجاتها كما هو موضح أمامنا من 4×10 إلى 7×10 ميكرون، تشكل 45% من مجموع الإشعاع الشمسي. أما الأشعة غير المرئية بدي أقسمها أنا لقسمين، ألف وباء. منها أشعة ذات موجات طويلة، طول موجاتها من 7×10 إلى 4 صحيح ميكرون، وهذه الأشعة هي مصدر الحرارة على سطح الأرض، مثل الأشعة تحت الحمراء، وتشكل 46% من مجموع الإشعاع الشمسي. إجا في امتحان 2016 اختيار من متعدد، الأشعة التي تعد مصدرا للحرارة على سطح الأرض، اختار الأشعة تحت الحمراء. أشعة ذات موجات قصيرة جدا، أنا مش كاتب جدا، ذات موجات قصيرة جدا أقل من 4×10 ميكرون، وتشكل 9% من مجموع الإشعاع الشمسي، مثل أشعة إكس وجاما والأشعة فوق البنفسجية. هذه مقارنة. في عنا العوامل. سؤال: اذكر العوامل المؤثرة في الإشعاع الشمسي الواصل لسطح الأرض. 1. زاوية سقوط أشعة الشمس. 2. صفاء الجو. 3. طول النهار. 4. مواجهة السفوح الجبلية. هنا شرح أبنائي وأعزائي الطلبة بسيط جدا. زاوية سقوط أشعة الشمس: تزداد الأشعة الشمسية إذا كان الإشعاع ساقط بشكل عمودي كالمناطق الاستوائية والمدارية، بينما يقل الإشعاع الشمسي الواصل لسطح الأرض إذا كانت الأشعة مائلة كمناطق شمال غرب أوروبا والمناطق القطبية وشبه القطبية. صفاء الجو: إذا كانت السماء صافية خالية من الغيوم يزداد الإشعاع الشمسي. طول النهار، هنا بدي أتكلم عن الصيف والشتاء، يزداد الإشعاع الشمسي في فصل الصيف بسبب طول النهار، بمعنى بتكون عدد ساعات النهار طويلة، لذلك تستقبل أو يستقبل سطح الأرض اللي هي كميات كبيرة من الإشعاع الشمسي، بينما يقل الإشعاع الشمسي في فصل الشتاء بسبب اللي هي قصر النهار. 4. مواجهة السفوح الجبلية: يزداد الإشعاع الشمسي في السفوح الجبلية المواجهة لأشعة الشمس، بينما السفوح غير المواجهة تقع في منطقة الظل. أسئلة الكتاب اللي على هذا النقطة: علل. يزداد الإشعاع الشمسي في المناطق الاستوائية. الإجابة: لأن أشعة الشمس تكون عمودية على تلك المناطق. السؤال اللي بعديه: علل. تستقبل مناطق شمال غرب أوروبا ووسطها كميات قليلة من أشعة الشمس. الإجابة:
بسبب ميلان أشعة الشمس وكثرة الغيوم. سؤال بعديه من الأسئلة الممكن تيجي في الامتحانات: علل الأشعة العمودية أشد تأثيرا من الأشعة المائلة. الإجابة: لأنها تقطع مسافة قصيرة فلا يتشتت منها إلا القليل. 2، لأنها تتركز على منطقة محدودة. درجة الحرارة على فكرة يعني أكثر عنصر إجا في الامتحانات اللي هو عن درجة الحرارة، وخاصة في العوامل المؤثرة فيها. درجة الحرارة أبنائي وأعزائي الطلبة تعد اللي هي من أهم عناصر المناخ. فهنا هناخد المقدمة بسؤالين. السؤال الأول: وضح طرق تسخين الغلاف الجوي وسطح الأرض. الإجابة: 1، الإشعاع الشمسي المباشر. شرحه يعني بدنا نشرحه ونبينه ونحلل. عندما تمر أشعة الشمس في الغلاف الجوي تعمل على تسخينه، وعندما تصل الأشعة إلى سطح الأرض تقوم بتسخينه كذلك. ب، الإشعاع الحراري الأرضي. هو هذا بيجي تعريف، ممكن يجيني اختيار من متعدد. الإشعاع الحراري الأرضي هو تحول أشعة الشمس التي اكتسبتها الأرض إلى طاقة حرارية تنبعث في الجو. طب تنبعث في الجو عن طريق إيش؟ عن طريق 3 عمليات، اللي هي عملية الحمل والتلامس وفقدان الحرارة الكامنة. هناخد العمليات. إذن بدي أفرق أبنائي وأعزائي الطلبة بين السؤالين. السؤال الأول اللي هو وضح طرق تسخين الغلاف الجوي وسطح الأرض، أما السؤال الثاني خاص بعمليات نقل الحرارة من سطح الأرض إلى الغلاف الجوي. أول شيء عملية الحمل. عملية الحمل تكون بشكل رأسي وشكل أفقي. يعني لو هنا كيف مددناه، الحمل بيكون بشكل رأسي. إذا هنا مثلا ارتفعنا، الكل ينتبه، ارتفاع الحرارة، إذا ارتفعت حرارة الهواء الملامس لسطح الأرض يتمدد ويرتفع إلى أعلى بشكل رأسي. هذا بنسميه اللي هو بشكل رأسي. يا ريت يعني نخلي الشاشة على التوضيح. كمان مرة بدي أعيد تاني: الحمل بيكون بشكل رأسي، عندما يسخن الهواء يتمدد ويرتفع إلى أعلى ناقلا الحرارة وين؟ إلى الجو. أو بشكل أفقي، عندما ينتقل الهواء أفقيا على سطح الأرض من مناطق الضغط الجوي المرتفع إلى مناطق الضغط الجوي المنخفض. هذا شكل أفقي، وهنا إيش قلنا؟ بكون بشكل رأسي. هذه هي عملية اللي هي نقل الهواء بشكل أفقي وشكل رأسي. التلامس نشوفها في عبر الشاشة، اللي هي عندما يلامس الهواء سطح الأرض، عندما يلامس الهواء سطح الأرض الساخن يتحرك ناقلا الحرارة. آخر عملية فقدان الحرارة الكامنة عن طريق إيش؟ هي أنا كاتب عن طريق التكاثف، هي عن طريق تكاثف بخار الماء الموجود في الهواء. خلينا هان بس أبينها بعملية. يعني على سبيل المثال انتبهوا معايا هنا على سطح الورقة اللي معايا. لو اعتبرنا أنه درجة الحرارة الكامنة 15 درجة مئوية، دائما يحدث التكاثف إذا انخفضت درجة الحرارة. هذه كانت درجة الحرارة الكامنة في الهواء 15 درجة مئوية، حدث التكاثف مثلا عند 5 درجة مئوية. هنا قديش فقدنا؟ فقدنا 10 درجات مئوية. فال10 درجات هذول انتقل لوين؟ انتقل إلى الغلاف الجوي، يعني انتقلوا في المكان الذي حدث فيه التكاثف. يعني هذا للتوضيح لأنه كتير من الطلاب يعني سألونا عنها. ناخذ السؤال اللي بعديه، وأنا بعتبره هذا من أهم الأسئلة. ننتقل مرة أخرى على الشاشة إن شاء الله، اللي هو وضح العوامل المؤثرة في اختلاف درجات الحرارة على سطح الأرض. 1. قبل ما ناخذهن أنا بس بدي أورجوك كيف. لو قال لي أذكر، بدي فقط أذكر العوامل عشان قبل ما نرجع لهن. بدي أقول 1 الموقع الفلكي، 2 اختلاف الحرارة النوعية بين اليابس والماء، بدي أقول 3 اللي هي القرب والبعد عن المسطحات المائية، 4 اللي هي الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر
5 الغطاء النباتي. نرجع مرة أخرى. إذا 1 الموقع الفلكي، 2 اختلاف درجة الحرارة النوعية بين اليابس والماء، 3 الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر، ثم 4 القرب والبعد عن المسطحات المائية، 5 اللي هو الغطاء النباتي. هنبين كل عامل على حدة، لأنه ممكن هذا لو إجاني أذكر بدون شرح، لكن لو إجاني بين أو اشرح لازم أشرح شرح كامل. نيجي نشوف الموقع الفلكي. تزداد درجة الحرارة اللي هي في المناطق الاستوائية وتقل كلما اتجهنا نحو القطبين. هذا يعني أنا بدي أعملها اختصار على أساس بدي أرجع تاني للموقع الفلكي ونبين كيف بيجي طريقة الأسئلة. 2 اختلاف درجة الحرارة النوعية بين اليابس والماء. إيش السبب؟ لأن اليابس يكتسب الحرارة بسرعة ويفقدها بسرعة، أما الماء أو المسطحات المائية تكتسب الحرارة ببطء ويفقدها ببطء. لذلك نجد اختلاف كبير بين درجة حرارة الماء وبين درجة حرارة اليابس. يعني إذا كان الماء درجة حرارته مثلا مرتفعة أو الماء دافئ نسبيا، بنلاقي اللي هو اليابس بارد نسبيا والعكس صحيح. 3 الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر. تقل درجة الحرارة 1 درجة مئوية، يعني درجة 1 مئوية كلما ارتفعنا 150 متر، بمعنى كل ما ارتفعنا على سفوح الجبال أو عن مستوى سطح البحر 150 متر تقل درجة الحرارة 1 درجة مئوية. لذلك تتراكم الثلوج على قمم الجبال المرتفعة مثل قمة جبل كليمنجارو الواقع في قارة افريقيا وارتفاعه 5895 متر. ان شاء الله يعني في حصص الخرائط، يعني اخر حصص حنخليها ان شاء الله للخرائط على اساس ابين لكم يعني مثلا اين يقع جبل كليمنجارو ونبين ارتفاعه. 4 القرب والبعد عن المسطحات المائية. تقل أو تنخفض درجة الحرارة في المناطق الساحلية القريبة من المسطحات المائية. ليش؟ لأن الماء يلطف من درجات الحرارة، بينما ترتفع أو تزداد درجات الحرارة في الأماكن الداخلية البعيدة عن المسطحات المائية. هنا كذلك بتتأثر المناطق القريبة من المسطحات المائية بمرور التيارات البحرية. هنا كاتب مثال مثل تيار فنزويلا البارد وتيار الكناري البارد، إن شاء الله كمان هناخدهم على الخرائط. تيار فنزويلا البارد يؤدي إلى تقليل أو اعتدال درجة الحرارة على سواحل غرب إفريقيا، يعني هو وتيار الكناري، بينما تيار الخليج الدافئ يرفع درجة الحرارة على سواحل شمال قارة أو شمال غرب قارة أوروبا. الغطاء النباتي. الغطاء النباتي الكثيف كالمناطق الاستوائية بدنا ناخد أثره على درجة الحرارة، يؤدي إلى انخفاض درجة الحرارة عن معدلها الطبيعي بسبب أنه كثافة الغطاء النباتي تحجب أشعة الشمس. كذلك في عندنا عملية النتح وازدياد الرطوبة بخفض من درجة الحرارة، بالإضافة أنه تتميز مناطق الغطاء النباتي الكثيف كالغابات الاستوائية اللي هو بكثرة الأمطار، وهذا بخفض من درجة اللي هو الماء. خلينا ناخد هنا أو درجة الحرارة. هنا مكتوب سؤال: ارسم شكلا لسطح الأرض وبين عليه المناطق الحرارية. هذا يعني السؤال كتير إجا، وأنا إن شاء الله حبين ورسمه وين. هنا عندي على أساس تشوفوه وكيف طريقة الرسم. يا ريت ننتقل إلى الصفحة اللي هي اللي أمامنا. أنا برسم دائرة على طول، يعني الطالب مش شرط إنه يكون الدائرة على شكل يعني 100%. هنا دائرة بدي أنصف الدائرة اللي هي المنطقة الاستوائية اللي هو خط الاستواء، هذا درجتها 0. بعدين هاخد 5 شمالا و5 جنوبا من خط الاستواء بهذا الشكل. هنا من 0 إلى 5 شمالا و5 جنوبا درجة. بعدين بدي أعمل المنطقة اللي هي المدارية، هذا المنطقة إيش؟ الاستوائية.
بعدين هاخد خط ابعد شويه، هعمل المنطقه اللي هي مين؟ المداريه. هذه المنطقه المداريه تمتد من 5 إلى 23.5 درجة شمالا، ومن 5 إلى 23.5 جنوبا. هذه المنطقة إيش؟ المدارية. بعد هيك أنا بروح أخذ خط فوق في المنطقة القطبية عشان ما لخبطش بينها وبين نطاقات الضغط الجوي. باخذ هنا خط وهنا خط. هذه بتصير المنطقة المعتدلة في الشمال، وهنا المنطقة اللي هي المعتدلة في الجنوب. تمتد من 23.5 إلى 66.5 درجة شمالا، وهنا جنوبا من 23.5 إلى 66 درجة ونص إيش جنوبا. هالوقت إجت القطبية لحالها. المنطقة القطبية تمتد من 66.5 إلى 90 درجة شمالا، ومن 66.5 إلى 90 درجة اللي هي جنوبا. هذه تسمى المنطقة القطبية. هنا المنطقة إيش؟ القطبية. كمان مرة، أول شيء بنصف اللي هو سطح الأرض أو الكرة الأرضية بخط الاستواء، برسم خطين محاذيين إلها موازيين إلها من 0 إلى 5 شمالا و5 جنوبا. بعد هيك باخذ المنطقة المدارية من 5 إلى 23.5 في الشمال وفي الجنوب. بعد هيك بطلع على طول على المنطقة القطبية، بعمل اللي هو خط، فبطلع عندي هذا الخط المنطقة المعتدلة والقطبية معا. وانتم لاحظوا انه اكثر المناطق اتساعا في المناطق الحرارية اللي هي مين؟ اللي هي المنطقة المعتدلة، لأنها تمتد من 23.5 إلى 66.5 شمالا وجنوبا. حاليا حبين كذلك درجات الحرارة عليها. عندنا في المنطقة الاستوائية متوسط الحرارة السنوي أبينه هنا 5، المتوسط الحرارة السنوي اللي هو 22 درجة مئوية. في المناطق المدارية 25 درجة مئوية، هذا معدل الحرارة السنوي. في المناطق المعتدلة 17 درجة مئوية. هذا لو اجالي ارسم وجه كتير في الرسم، لكن لو اجالي صنف اللي هو سطح الارض الى مناطق حرارية، التصنيف بدي اكتب كتابها. بدي اعمل على سبيل المثال، بدي اقول 1 المنطقة مثلا الاستوائية. هالوقت بدي ارجع لوين؟ للشاشة ان شاء الله، ونبين كيف انا مصنفهن. نرجع للشاشة مرة اخرى. هنا السؤال، ارسم اللي هي المناطق الحرارية على سطح الارض. طيب بدون رسم ممكن نقول لي صنف. صنف المناطق الحرارية على سطح الارض. الكل يتبع معايا. 1 المنطقة الاستوائية تمتد من 0 إلى 5 درجة شمالا وجنوبا. متوسط الحرارة السنوي فيها يزيد عن 22 درجة مئوية. 2 المنطقة المعتدلة تمتد من 5 إلى 23 درجة ونصف شمالا وجنوبا. متوسط الحرارة فيها اللي هو قديش؟ 25 درجة مئوية. 3 المنطقة المعتدلة تمتد من 23 ونصف إلى 66 ونصف درجة عرضية شمالا وجنوبا. متوسط الحرارة السنوي فيها 17 درجة مئوية. المنطقة القطبية تمتد من 66 ونصف إلى 90 درجة عرضية شمالا وجنوبا، وهي منطقة باردة جدا. ناخذ السؤال اللي لو احنا لاحظنا انه متوسط الحرارة السنوي او معدله في المناطق الاستوائية 22، وفي المناطق المعتدلة 25 كما وضحنا في الرسم او على الشاشة. حاليا هنا في سؤال، مفروض انه معدل الحرارة السنوي في المناطق الاستوائية يكون اكثر من المناطق المدارية. طب ما السبب؟ نشوف السؤال. علل معدل الحرارة السنوي في المناطق الاستوائية، يعني مش مكتوبة، الكل يعني يركز ويكتبها مع الطلاب اللي بيتابعونا. علل معدل الحرارة السنوي في المناطق الاستوائية أقل من معدل الحرارة السنوي في المناطق المدارية، بسبب كثافة الغطاء النباتي في المناطق الاستوائية وكثرة الأمطار، بالإضافة إلى زيادة
عمليات النتح وزيادة الرطوبة. هذه الأسباب تخفض من درجة الحرارة. هذا هو الدرس الثاني. ننتقل إن شاء الله يعني قد ما نقدر ناخذ في الوحدة الأولى لأنها وحدة مهمة جدا. ننتقل حاليا إلى الضغط الجوي. أعزائي وأبناء الطلبة، ضغط يعني وزن. إذن الضغط الجوي هو وزن عمود الهواء الواقع على وحدة المساحة، ويبلغ معدل الضغط الجوي 1013 ملي بار. إن شاء الله نكمل هذا الدرس بعد فاصل ونعود بإذن الله. هل تبحث عن أفضل الطرق للمذاكرة والمراجعة؟ كيف تبدأ المذاكرة؟ من أين تأتي أسئلة الاختبارات؟ هل فكرت بنماذج الأسئلة وإجابتها النموذجية؟ هل تبحث عن التفوق في الثانوية العامة؟ نحن في انتظارك في برنامج التفوق على قناة الكتاب. كل الناس بتفكر بنفس الطريقة، دراسة اعتيادية ومحاضرات صفية، لكن أنا بفكر بطريقة غير. بفكر بالتكنولوجيا والتطور، بالتعليم الجامعي التطبيقي والمهني والتقني اللي راح أكيد يوديني لمهنة المستقبل. كل هذا هنا، بس هنا في الكلية الجامعية للعلوم التطبيقية. فهل راح تكون معنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، عدنا إليكم مرة أخرى. إن شاء الله هنتابع اللي هو عن الدرس الثالث في الوحدة الأولى، الضغط الجوي. أولا اللي هي بدنا نعرف الضغط الجوي كما أنهينا اللي هو قبل الفاصل. الضغط الجوي هو وزن عمود الهواء الواقع على وحدة المساحة، ويكون معدل الضغط الجوي 1013 ملي بار، ما يعادل 76 سنتيمتر زئبق. هنا يقاس الضغط الجوي بواسطة جهاز الباروميتر المعدني أو الزئبقي. خلينا ناخذ بعض الأشياء. إذا زاد الضغط الجوي عن 1013 ملي بار يكون ضغط جوي مرتفع، نرمز له بالرمز H كما هو موضح أمامنا. وإذا قل الضغط الجوي عن 1013 ملي بار يسمى ضغط جوي منخفض. هنا في سؤال بيجي اختيار من متعدد. يبلغ وزن الغلاف الجوي بفعل الجاذبية الأرضية اللي هو 10 طن لكل متر مربع. ما حدش ينسى الرقم، هي موضح أمامنا، يعني لكل متر مربع يساوي 10 طن، أو 10 طن لكل 1 متر مربع، وجه في الامتحانات. وفي كمان أو 1 كيلو جرام لكل سنتيمتر مربع. كمان اختيار من متعدد مكتوب يقل الضغط الجوي
1 ملي بار كل ما ارتفعنا 10 متر، مش مربع يعني، هذا بدها إزالة. كل ما ارتفعنا 10 متر إلى أعلى يقل الضغط الجوي 1 ملي بار. تنشوف هنا العوامل المؤثرة في الضغط الجوي. في سؤال دائما، يعني هذا السؤال أنا كاتبه أذكر، هو بين، اشرح، وضح العلاقة العكسية. أنا أولا بدي أجاوب على أذكر العوامل المؤثرة في الضغط الجوي. 1، أول شيء درجة الحرارة. ثاني شيء اللي هو مين؟ الرطوبة الجوية أو رطوبة الهواء. ثالث شيء الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر. خلينا مع بعض ناخد السؤال الأول. كيف ناخد سؤال إجا 2015 اللي هو وضح العلاقة العكسية بين درجة الحرارة والضغط الجوي. يعني باختصار الطالب يعني اللي عنده ذاكرة بسيطة جدا، الطالب المتفوق سهل عليه. العلاقة العكسية معناته أنا بدي أخذ هذه العوامل وأثرها على الضغط. معناته إذا ارتفعت درجة الحرارة معناته على طول الضغط بده يقل، بينما إذا انخفضت الحرارة بده يزداد الضغط الجوي. هذا السؤال إجا بس عن درجة الحرارة وجه عليه تقريبا 6 درجات. أعيده، وضح العلاقة العكسية ما بين درجة الحرارة والضغط الجوي. الإجابة هنا لازم مع الأمثلة. إذا ارتفعت درجة الحرارة انخفض الضغط الجوي. المثال مثل المناطق الاستوائية لأنه فيها حرارة مرتفعة، واليابس في فصل الصيف لأنه على اليابس صيفا ترتفع درجة الحرارة فيقل الضغط اللي هو الجو، وعكسه على الماء. يعني مثلا بقل الضغط الجوي في الصيف وين؟ قلنا على اليابس. الماء بيختلف، بيكون ارتفاع في الضغط الجوي لأنه اليابس عكس الماء. وإذا انخفضت درجة الحرارة زاد أو ارتفع الضغط الجوي كما هو الحال في فصل الشتاء وفي المناطق القطبية. 2، نحلل رطوبة الهواء. كذلك العلاقة عكسية ما بين رطوبة الهواء وما بين الضغط الجوي. فإذا زادت الرطوبة في الهواء قل الضغط الجوي، وهذا يحدث في المناطق الحارة الرطبة مثل منطقة الخليج العربي. يعني مثلا لو جاء لي سؤال علل اللي هو انخفاض الضغط الجوي في منطقة الخليج العربي بسبب اللي هو الارتفاع الكبير في الرطوبة الجوية. 3، الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر. كلما ارتفعنا إلى أعلى 10 متر وخدناها في البداية يقل الضغط الجوي 1 ملي بار، والعكس يعني بمعنى أنه كلما انخفضنا إلى أسفل زاد الضغط الجوي، مثل منطقة الأغوار وخاصة مدينة أريحة التي يبلغ فيها الضغط الجوي 1050 ملي بار. أعيد تاني، العلاقة عكسية ما بين الارتفاع والانخفاض عن مستوى سطح البحر وما بين الضغط الجوي. كلما ارتفعنا إلى أعلى 10 متر يقل الضغط الجوي 1 ملي بار، هيني كاتب مثل سفوح الجبال أو على قمام الجبال، بينما يزداد الضغط الجوي في المناطق المنخفضة مثل منطقة الأغوار وخاصة مدينة اللي هو أريحة. وأنا حلاقي سؤال أرسم شكلا لسطح الأرض مبينا عليه نطاقات الضغط الجوي. هذا الرسم مرسومة في الكتاب ولكن أنا بدي أعينها، يعني أبينها على الورق الأمامي بشكل سريع على أساس كيف تتدرب على الرسم. بدنا نرسم دائرة، الكل ينتبه معايا. الرسمة هنا في الورقة الأمامي نرسم دائرة، نرسم دائرة بهذا الشكل. هنا الدائرة بدنا نرسم نطاقات الضغط الجوي، اسمها نطاقات اللي هي الضغط الجوي الرئيسية، اسمها نطاقات الضغط الجوي الرئيسية. نفس الشيء بدي اخذ هنا في المنتصف اللي هي انصف اللي هي المنطقة الاستوائية، ومنها ناخذ خطين موازيين
هذا اسمه منطقة الضغط الجوي المنخفض الاستوائي من 0 إلى 5 شمالا و5 جنوبا، يعني هذا ضغط منخفض استوائي وبنرمز له حرف ال لو. بعدين هناخد اللي هي منطقة الضغط المرتفع وراء المدارين، يعني بناخد يعني بشي بسيط خطين موازيين في الشمال وفي كذلك وين الجنوب. هنا من 25 إلى 30 درجة عرضية، وهنا من 25 إلى 30 درجة عرضية في الشمال والجنوب. هذا اسمه ضغط مرتفع إلى إيش؟ وراء المدارين، بنرمز له رمز اتش. وكذلك في جنوب إيش؟ ضغط اللي هو مرتفع وراء المدارين. على اساس انا بعمل هيك بشجع الطالب، انه الطالب بيقول يا استاذ صعبات يعني الرسومات. حاليا هناخد اللي هي ضغط منخفض شبه قطبي، هنا في الشمال وهنا في الجنوب، ضغط منخفض شبه قطبي. هاي ضغط منخفض شبه قطبي، هنا منخفض شبه قطبي وبنرمز له بالرمز ال يعني لو. هاي هنا ال يعني لو. اخر شيء هناخد اللي هي ضغط مرتفع قطبي في الشمال وفي الجنوب. الضغط المنخفض شبه القطبي يمتد من 45 إلى 60 درجة عرضية شمالا وجنوبا، من 45 إلى 60 درجة عرضية شمالا وجنوبا. هنا ضغط مرتفع قطبي من 75 إلى 90 درجة عرضية، من 75 إلى 90 درجة عرضية. هذا اسمه ضغط مرتفع قطبي. هذا بالنسبة للرسم. إذن في عنا نبدأ من الدائرة الاستوائية، ضغط منخفض استوائي، ضغط منخفض مرتفع مداري أو وراء المدارين، وضغط منخفض شبه قطبي أو معتدل يسمى، وضغط مرتفع إيش؟ قطبي. حاليا هذه الرسمة إجت يمكن مرتين أو 3 مرات. الطالب ممكن لو رسم جهة والجهة الثانية مكرر، يعني إجت في الإجابات النموذجية من جهة واحدة، يعني يا باخد الشمال أو باخد الجنوب، لأنه هي نفس الرسمة إيش؟ بتتكرر عنا مرة أخرى. حاليا بدنا ناخد لو إجالي مثلا صنف سطح الأرض إلى اللي هو إيش؟ إلى مناطق الضغط الرئيسية على سطح الأرض. وأنا هيني كاتب التصنيف، نرجع مرة أخرى على الشاشة إن شاء الله. هنا في سؤال: عدد نطاقات الضغط الجوي الرئيسية على سطح الأرض. خلينا على الشاشة مرة أخرى، اللي هي صنف أو عدد نطاقات الضغط الجوي على سطح الأرض. 1. هذا بدنا نكتبه كتابة: نطاق الضغط الجوي المنخفض الاستوائي، سببه اللي هو ارتفاع درجة الحرارة وتمدد الهواء إلى أعلى على شكل تيارات هوائية صاعدة، معناته بشكل ضغط منخفض. 2. نطاق الضغط الجوي المرتفع فيما وراء المدارين من 25 إلى 30، سبب ارتفاع الضغط الجوي هو هبوط اللي هو الهواء من أعلى إلى أسفل، فبشكل عنا في منطقة ما بين 25 إلى 30 ضغط مرتفع. ثم المنطقة الثالثة اللي هي نطاق الضغط الجوي المنخفض شبه القطب، وهذه إجت في الامتحانات، يعني إجت تعلل تشكل ضغط جو منخفض في المنطقة شبه القطبية. هذه سهلة جدا، بسبب تقابل كتل هوائية دافئة مدارية دافئة يعني قادمة من المدارين مع كتل هوائية باردة قادمة من القطبين، فاختلاط الهواء تتصاعد أو يتمدد ويرتفع الهواء إلى أعلى على شكل تيارات هوائية صاعدة. نرجع هنا أورجيكم كيف بصير التقابل. بنشوف كيف صار اللي هو التقابل. خلينا على الورقة اللي عملتها. هي هنا ضغط مرتفع بده يخرج منه رياح باردة وهي رياح قطبية،
والضغط المرتفع المداري الرياح اللي بدها تخرج منه تكون رياح اللي هي دافئة. عند التقاء كتل هوائية باردة مع دافئة يتصاعد الهواء الأعلى. أعملها كمان مرة. أنا كتل هوائية مثلا هنا هواء دافئ وهنا هواء بارد، على طول بده الهواء اللي هو وين يتصاعد إلى أعلى بهذا الشكل. هذه هي نطاقات الضغط الجوي الرئيسية. عندنا آخر نطاق اللي هو نطاق الضغط الجوي اللي هو القطب. يا ريت نرجع على الشاشة مرة أخرى يعني عندنا على أساس نشوف النطاقات موضحة. في سؤال علل. نعم بدي أقول سؤال علل وننهي إن شاء الله هذه الحلقة. علل ارتفاع الضغط الجوي اللي هو على مدينة أريحة رغم ارتفاع درجة الحرارة فيها. الكل ينتبه، كما نعلم أنه منطقة أريحة اللي هي منطقة منخفضة، يعني يرجع ذلك اللي هو إلى انخفاض عن مستوى سطح البحر وطول عمود الهواء وزيادة وزنه وضغطه. لو عملنا بهذا الشكل منطقة منخفضة ومنطقة مرتفعة، يعني قبل نهاية الحلقة إن شاء الله نيجي هان لو فرضنا هذا عمود هواء وهنا عمود هواء، لو فرضنا هذه مدينة أريحة، نيجي هنا علل ارتفاع الضغط الجوي على مدينة أريحة رغم ارتفاع الحرارة فيها. الإجابة بسبب طول عمود الهواء هيها وزيادة وزنه وضغطه. أما افرض إجانا سؤال آخر على قمم الجبال اللي هو انخفاض الضغط الجوي على قمم الجبال، يرجع ذلك إلى الارتفاع وإلى قصر عمود الهواء واللي هو قلة وزنه وضغطه. تقريبا كنا يعني بهيك أنهينا اللي هو الدرس الأول والثاني والثالث. بإذن الله إن شاء الله تعالى في الحلقة القادمة بدنا ناخذ اللي هو موضوع الرياح، وهو موضوع مهم جدا، وناخذ اللي هي الأشكال الخاصة بموضوع الرياح. وإلى أن نلتقي أتمنى لكم النجاح والتوفيق. المعلم زكي مطر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تبحث عن أفضل الطرق للمذاكرة والمراجعة؟ كيف تبدأ المذاكرة؟ من أين تأتي أسئلة الاختبارات؟ هل فكرت بنماذج الأسئلة وإجابتها النموذجية؟ هل تبحث عن التفوق في الثانوية العامة؟ نحن في انتظارك في برنامج التفوق على قناة الكتاب. هل تحلم بالتغيير؟ هل ترنو إلى مستقبل أجمل؟ تأمل حولك وحدد هدفك، فالطموح يزهر داخلنا منذ الصغر ليثمر شغفا وإصرارا وإبداعا لا حدود له. فكر، جرب، تميز باختيار اختصاصاتنا الجامعية، المهنية، التطبيقية، التقنية. فتش بداخلك لتجد نفسك، وكن على ثقة بأننا المكان الأنسب لتطوير ذاتك، لتحقيق رغباتك، لإظهار إبداعاتك. وكن فخورا بانتمائك للكلية الجامعية للعلوم التطبيقية.